Bonjour, bienvenue sur votre chaîne. مرحبا وأهلا وسهلا بكم في فيديو اليوم. في فيديو اليوم سوف نقوم بكتابة une production écrite sur la voiture يعني وضعية إدماجية حول السيارة لتلاميذ السنة الأولى متوسط pour les élèves de première année moyenne. Et c'est parti, on commence. نبدأ. اولا كما قلت لكم يعني هذا رانا في البروجي نيميرو 2 يعني المشروع رقم 2. وفي البروجي نيميرو 2 راح نتكلموا على لي بروغري دو لا سيونس اي سي كونسيكونس. راح نتكلموا على لي بروغري دو لا سيونس يعني التطورات العلميه، يعني كفاح تطورت الاختراعات العلميه. اي سي اي لور كونسيكونس يعني والنتائج نتاعها. النتائج نتاعها ممكن تكون نتائج ايجابيه وممكن تكون نتائج سلبيه. المره اللي فاتت تكلمنا على لي مويان دو كومونيكاسيون، الخطه اللي فاتت تكلمنا على وسائل الاتصال، ولكن المره هذه راح نتكلموا على لي مويان دو ترونسبور يعني وسائل النقل. ترونسبور يعني النقل، لي مويان هي الوسائل. من وسائل النقل عندنا لا فواتور يعني السياره، هي عباره لا فواتور سي ان مويان دو ترونسبور يعني السياره هي عباره عن وسيله نقل، يعني نقدروا تنقلوا بها. نعطيو على سبيل المثال لو تران، لا فواتور، لو باتو، لافيون. نعطيو على سبيل المثال القارب، السيارة، الطائرة، القطار، الحافلة. المهم عندنا لي مويان دو ترونسبور يعني هما عبارة عن وسائل نقل. Comme toute technologie, la voiture est une arme à double tranchant. يعني مثل كل تكنولوجيا السيارة هي عبارة عن سلاح له حدين، يعني عنده زوج حدود. ممكن السيارة نشروها باش نستفادوا منها، أو يعني السيارة أيضا عندها سلبيات. يعني احنا كي نشريو سيارة أكيد راح نأثروا سلبا علينا وأيضا على البيئة أيضا. إذا نقولوا la voiture a des avantages et des inconvénients. يعني السيارة عندها سلبيات وعندها إيجابيات. عندها إيجابيات نذكر منهم على سبيل المثال يعني تخلينا نتنقلوا من مكان إلى مكان. من السلبيات نتاعها إنه ممكن تصيبنا بزاف أمراض، مثلا تشنج العضلات، لأنه كون واحد مثلا يسافر بزاف في السيارة راح يبقى الجسم نتاعو مش راح يتحرك يعني. وأيضا راح يتصاب بأمراض مثل السمنة. يعني مشي لازم الانسان كي يشري سياره ديما يروح بها ويجيبها. ايضا لازم الانسان يتمرن، لازم الانسان يمشي، لازم الانسان يحرك العضلات نتاعو. اذا عندها دي زافونتاج اي دي زانكونفينيون. اذا كما قلنا لي موان دو ترونسبور يعني وسائل النقل، كما عندنا لا فواتور، عندنا لو تران. هذو كامل عباره عن وسائل نقل. اليوم احنا راح نتكلموا على لا فواتور، راح نتكلموا على السياره، راح نعطيو لي زافونتاج نتاعها يعني راح نعطيو الايجابيات نتاعها او المزايا نتاعها اللي تقدمها للانسان، والسلبيات نتاعها سواء على الانسان ولا على الطبيعه. ايضا لا فواتور يعني السياره تاثر سلبا على الطبيعه، لانه راح تسبب التلوث، لانه غاز CO2 هو غاز ثنائي اكسيد الكربون اللي تنجو السياره او اللي تطلق السياره هو غاز سام مضر جدا. اذا الان نروح نشوفوا التعبير نتاعنا. عندنا هنايا اولا قبل ما نبداو بالتعبير عندنا راح نذكروا لي مويان دو ترونسبور. لي مويان دو ترونسبور اللي هما عباره عن وسائل النقل. كما قلنا عندهم دي زافونتاج. لي زافونتاج هما الفوائد او المزايا. بالنسبه لي زانكونفينيون اللي هما العيوب ولا السلبيات. عندنا اولا نبداو بالسلبيات. السلبيات نتاع لا فواتور او السلبيات نتاع السياره، ثم راح نروحوا لي زافونتاج. لي زافونتاج هما الايجابيات نتاعها يعني المزايا نتاعها.
من سلبيات نتاع السيارة من السلبيات نتاعها على البيئة هي لا بوليوشن. يعني نيميرو 1 يعني رقم واحد هي لا بوليوشن، لأنه يعني التلوث. الغاز هذا اللي تطلقه السيارة هو غاز سام، اللي هو غاز CO2. الدخان اللي تطلقه السيارة هو غاز جد سام، اللي هو غاز CO2. الإنسان كون يشتم غاز CO2 أو يشم غاز CO2 لوقت طويل، يعني هو غاز سام وممكن يؤدي حتى للموت. إذن هي تأثر سلبا على الطبيعة وتسبب التلوث، يعني لا بوليوشن. بالنسبة للزافونتاج نتاعها أو المزايا نتاعها، يعني إيجابيات، هي النقل. يعني تخلينا نتنقلوا من مكان لمكان. يعني أيضا العائلات يستفادوا منها باش يتنقلوا من مكان لمكان، وخاصة إذا كان مكان بعيد. إذن سنجنا هنا بلي عندها سلبيات وعندها مزايا. يعني السيارة عندها سلبيات وعندها مزايا. الآن راح نتكلموا على كيما نقولوا لا ديفيرونس، يعني الاختلاف ما بين السيارة القديمة والسيارة الجديدة أو السيارة الكلاسيكية اللي نقولوها لا فواتور كلاسيك ولا فواتور انتيليجونت. لا فواتور كلاسيك هي السيارة القديمة اللي هي تغذى أو تأخذ ليسونس أو تغذى على ليسونس. والغاز اللي تطرحوه، نهضروا على الغاز اللي تطرحوه، هو غاز CO2 كما قلنا، هو غاز سام. والغاز هذا اللي تطلقوه هو عبارة عن غاز يؤثر سلبا على البيئة وعلى الطبيعة، وهو أيضا غاز سام بالنسبة للإنسان وبالنسبة للطبيعة أيضا، مش فقط بالنسبة للبيئة. أما بالنسبة نتكلموا الآن على لا فواتور انتيليجونت. لا فواتور انتيليجونت اللي هي السيارة الذكية أو الحديثة أو المتقدمة أو المتطورة، اللي هي لا فواتور انتيليجونت. لا فواتور انتيليجونت هي السيارة اللي تتغذى أو كيما نقولوا تتغذى أو تاخذ الغذاء نتاعها او باش تمشي تتغذى على الالكتريسيتي، يعني تتغذى على الكهرباء، عكس هذه ومش راح تنتج لنا اي غاز سام او مضر. اذا الان نروح نشوفوا التعبير تاعنا. اولا قبل ما نبداو نعبروا لازمنا اكيد نديروا عنوان التعبير تاعنا، والعنوان دائما ما يكون عباره عن فكره عامه. يعني على واش راني نحكي؟ راني نحكي على السياره، راح نحكي على السياره يعني نضع العنوان السياره، يعني هو عباره عن فكره عامه على واش راح نحكي. لكن الفكره عامه تكون في كلمه او كلمتين، لازمها تكون قصيره. لا فواتور يعني السياره. نبداو. اون اوتوموبيل هو اسم السياره كيما نقولوا حنا طوموبيل est un véhicule à roues motorisé et destiné au transport de quelques personnes et de leurs bagages. يعني une automobile est un véhicule هي véhicule كما نقولوا هي آلة à roues يعني بعجلات موتوريزي، يعني المهمة نتاعها اي ديستيني او ترونسبور، يعني المهمة نتاعها او الهدف منها هو لو ترونسبور يعني النقل، يعني الهدف منها هو التنقل. موتوريزي اي ديستيني او يعني كما نقولوا مخصصة للتنقل، ديستيني او ترونسبور دو كيلكو بيرسون، يعني مخصصة لنقل بعض الاشخاص. كيلكو بيرسون متقدرش تهز بزاف اشخاص. de quelques personnes et de leurs bagages. et de leurs bagages يعني والاشياء نتاع هاد الناس. et de leurs bagages les bagages نتاعهم يعني الاشياء الخاصة بهم. La construction automobile est un secteur économique important pour les pays possédant des constructeurs ou des sites d'assemblage. Son industrie a été l'un des secteurs les plus importants. يعني يعد تصنيع السيارات la construction automobile est يعني يعد تصنيع السيارات secteur économique important pour les pays possédant des constructeurs ou des sites d'assemblage. يعني يعد تصنيع السيارات قطاعا اقتصاديا مهما للبلدان التي بها مصانع أو كما نقولوا أو يعني مواقع التجميع. son industrie a été l'un des secteurs les plus importants. يعني كانت الصناعة نتاعها يعني صناعة السيارات واحدة من أهم القطاعات. سيكتور يعني كما نقولوا قطاع.
الآن رحنا les avantages اللي هما الفوائد أو الإيجابيات أو المزايا متاع السيارة يعني la voiture. أولا elle permet de se déplacer très facilement avec peu d'efforts يعني تخلينا نتنقلوا من مكان لمكان facilement يعني بسهولة وبجهد قليل كما نقولوا un peu d'effort يعني جهد قليل. Elle permet aux familles de voyager à faible coût يعني تخلي العائلات أو تسمح للعائلات أنه يسافروا بثمن قليل. Elle permet de déplacer facilement des objets, de faire ses courses et son shopping. هي كلمة إنجليزية يعني shopping كما نقول تسوق يعني ده نفس المعنى بالفرنسية. Ce qui contribue au bon fonctionnement de l'économie capitaliste. يعني هنا راهو يقول لي الحوايج اللي تقدر ديرهم السيارة تقدر دير شوبينغ يعني تخلينا نهزو الحوايج كيما نقولوا تقدر تهزنا الحوايج كيما نقولوا هنا كيما هنايا قلنا لي باجاج يعني الاشياء تقدر ترفدنا الحوايج لي باجاج هنا الحوايج تاع الشوبينغ يعني الحوايج تاع التسوق دي زوبجي يعني الاشياء. Elle permet d'être indépendant et procure un véritable sentiment de liberté يعني تخلينا نحسوا بلينا مستقلين وكما نقولوا فيها كما نقولوا في السيارة نحسوا بشعور نتاع الحرية يعني لا ليبرتي. الآن نبدأ بالسلبيات كملنا الإيجابيات نتاعها الآن حنروحوا للسلبيات نتاعها أو العيوب نتاعها. Les inconvénients de la voiture يعني السلبيات نتاع السيارة. عندنا أولا la voiture est le moyen de transport individuel le plus polluant et la cause d'une grande partie des rejets de CO2 dans l'atmosphère. كما نقولوا السيارة هي وسيلة التنقل الشخصية الأكثر تلويثا et la cause d'une grande partie يعني وهي كما نقولوا اللي كما نقولوا تطرح جزء كبير من CO2 dans l'atmosphère يعني كما نقولوا الجو والغلاف الجوي. La voiture est l'une des premières causes de mort accidentelle يعني السيارة هي من الأسباب الأولى للموت يعني من الأسباب الأولى للموت بالحوادث. La voiture est très chère. Calculez combien coûte votre voiture, les assurances, l'essence et les réparations, etc. C'est une part énorme dans le budget des ménages. يعني هنايا واش قلنا la voiture est très chère يعني السيارة جد مكلفة أو جد كما نقولوا غالية. يقولوا لي كالكولي يعني احسب ما هو ثمن تاع السياره نتاعك زائد لاسورونس زائد ليسونس يعني ليسونس زائد لي ريباراسيون زائد الاصلاحات الى اخره يعني راح تاخذ كميه كبيره من كيما نقولوا المصروف نتاع العائله. Le développement de la pollution, les voitures émettent de nombreux produits polluants et toxiques. يعني الدخان اللي تطرحه السيارة هو كما نقولوا دخان توكسيك يعني سام وهذا راح يسبب في التطور نتاع لا بوليسيون راح يسبب في التطور نتاع التلوث. Et à la fin, merci pour votre attention et au revoir. وفي الأخير وفقكم الله وشكرا على المشاهدة.